فما يصل إلى نصف مليون من رجال الإعلام من مختلف دول العالم جاءوا لتغطية هذا الحدث الكبير. وتلاحظون الآن أن كثيرا من أعضاء الوفد الأمريكي الذين وصلوا مبكرا إلى مركز الملك عبد العزيز في أداء العرضة السعودية، مع بعض أيضا المسؤولين السعوديين من الوزراء والأمراء وكبار المسؤولين. إذن هذه واحدة من محطات الزيارة التاريخية لفخامة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب للمملكة العربية السعودية 30. وفي 1944 كان أول مكتب دبلوماسي في واشنطن كمفوضية للمملكة العربية السعودية. 1944 أيضا افتتاح السفارة الأمريكية في جدة، وانتقلت بعد ذلك عام 84 إلى الرياض. في عام 1951 تم توقيع اتفاقية دفاع مشترك وفي عكا للمملكة العربية السعودية في مؤتمر سان فرانسيسكو، وفيه أقر ميثاق الأمم المتحدة. في العام نفسه 45 900 وألف من الميلاد كان هناك لقاء الملك عبد العزيز التاريخي بالرئيس روزفلت، وهو اللقاء الذي أرسى دعائم العلاقات السعودية الأمريكية، والتي امتدت بتوازن بين البلدين الصديقين، وشملت السياسة والاقتصاد والتعليم وأيضا الجوانب الدفاعية، حيث العسكرية كما استفادت من خبرات الشركات الأمريكية في تصنيع وتجهيز بعض المعدات العسكرية. على المستوى الاقتصادي عام 31 كان منح حق التنقيب عن النفط لشركة أمريكية، 74 تأسيس اللجنة الاقتصادية المشتركة، و2016 بلغ حجم التبادل التجاري بين المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية أكثر من 139 مليار ريال. وفي عام 1993 كان قد تم تأسيس مجلس الأعمال السعودي الأمريكي الذي قاد العديد من الاتفاقيات بين البلدين. ترامب يحاول أن يجاري ويؤدي جزءا من العرضة السعودية، التعاون العسكري بين الولايات المتحدة الأمريكية والمملكة العربية السعودية. في عام 2011 تم إنشاء مركز الأمم المتحدة لمكافحة الإرهاب بجهود سعودية. 2015 دعمت الولايات المتحدة عاصفة الحزب اللوجستي مصاحبة أمريكا بتشكيل التحالف الإسلامي العسكري لمكافحة الإرهاب في السعودية العمليات الأمريكية ضد النظام السوري. شاركت المملكة العربية السعودية في الضربات الجوية للتحالف الدولي ضد تنظيم داعش. نفذ البلدان على المستوى العسكري العديد من التمارين المشتركة، ومنها أمان 17، رماح الشمال، والاتحاد البحري 17.